صباح الخير. هذني التور جني من اخوي محمد الجنابي. قال الا انطيك تور، قد ما طير قال الا انطيك تور، وتطير وتمتع بيهن. زين خلينا نشوف هسه هذا جناحاته ما قاصه. يطيرن يروحن والله ما اعرف، بس اني اقص الطيرة والفحل ما اقصه. اول مرة اخليهن هنا ساعة بعدين اطلعهن برا. خل اشوف. يلا بس الطيرة قصيتها والفحل ما قصيته. زين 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 طلعهن. يا بسم الله. ساعة انتظراني، مستحيل مستحيل. خلينا نشوف. اطلع الطيور الباقية همينة. يلا طلعن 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 طلعن. يلا هسه طلعها. هاي الطيرة اطلع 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 اطلع. يلا يلا شو ما تروح ما تروح. كلش زين كلش زين ما تروح. شو اكو حفاوة بالاستقبال من الفحولة. هاي الفحولة بكل مكان هيجي. والله عليكم سوالف. شوف شوف تلحق مرتك ولك ابو الهلس. والله اليوم الشمس حلوة ومنظر كلش حلو. صار لي 20 سنة قاعد هنا. ايه هناك هاي منطقة شوية جبلية. بعد ما اخذنا الموافقة ان شاء الله الاسبوع الجاي نبلش نسوي لنا اول مرة ارضية زينة. وبعدين عندي همينة واحدة مثل هذه مسويها 6 خانات اجيبها ان شاء الله.